أود أن أرى في فيلم عينيك حكايات الماضي المعتدل وخيبة الأمل في غابتك. أود إحياء الجان لحماية قلاعك من اعتداءات التنين خارج المدينة. أود جمع قطرات الماء لأمنعها من التسرب، وأنسج عشب حديقتك قطعة قطعة حتى لا تتعب الجنيات. عذرا عذرا أيها الإبن من ألم القدر، كلنا محكوم بمصير، لكنك أنت ولست أنا من أعطاني الحياة، من أعطاني الحياة.